يواسيني فيه. المهم بزاف ديال البنات مساكن لقيتهم كاتبين لي des messages، حتى هما عايشين نفس la situation. كاينين شي وحدين كانوا صحاباتي وما عمرهم ما عرفوا l'histoire ديالي، وما عمرني انايا زعما عرفت انا l'histoire ديالهم، وجاو كيعاودوا لي des trucs، هما راه كيحبسوا العقل. باش نشرح لكم واحد القضيه، المهم اولا شكرا بزاف على les messages ديالكم. وبالنسبة لهاد l'histoire هادي راه ماشي اول مرة كنعاودها، فايته عاودتها في واحد ال groupe وفايته عاودتها في les stories ديالي، ولكن انا كنت هضرت عليها غير فهمتوا غير خفا زربا. انا من داك النوع اللي ما تنبغيش بحال هكا نبقى نهضر على les détails ديال حياتي كاملين، ما كنبغيش ن déranger عباد الله. كنقول كل واحد فيه، ديما كتقول راه كل واحد فيه اللي يكفيه، والناس ما مسالينش باش يسمعوا l'histoire ديالي. ولا هو c'est vrai هاد les réseaux sociaux اصلا حنا علاش دايرينهم؟ باش نفرغوا على راسنا، كل واحد يجي ويعاود لينا l'histoire ديالو من هنا ومن هنا. Des fois كيكونوا des histoires كيضحكوا، كنضحكوا مع داك الانسان، des fois كيكونوا des histoires كيبكيو، كنبكيو مع داك الانسان، كل مرة وشنو، فهمتوا؟ انا هكا كنشوفها. ولكن انا اقسم بالله العلي العظيم وربي اللي شاهد عليا الى ان داكشي اللي مدوزه في هاد l'histoire هادي وداك السم وداك الشيء لو كنعاودو لكم، اقسم بالله تتجلسوا كاملين وتبكيو معايا وحق الله العظيم. وراه كما كانت قالت واحد صاحبتي في واحد la story، قالت لهم شوفوا راه بابا راه ما معاوداش لكم حتى 1% من داك الشيء اللي normalement كاين، انا جاياكم étape par étape. المهم انا قلت لكم انا l'histoire ديالي زعما ما بغيتش ندخل في ال détail ديال ال détail، حيت هذاك الانسان ما يستاهلش انني ندخل عليه في ال détail ديال ال détail، فهمتوني؟ انا لا نقدر نقول لي ان دوك الفلوس ان شاء الله. واكثر ناس عاشوا معايا هاد l'histoire ديالي، حيت راه الناس راه معايا وما عارفينش باش تعرفوا، راه كانوا الناس معايا في حياتي دازوا ومشاو وهادي، وكاين الناس باقيين الى يومنا هذا في حياتي وما عارفينش هاد l'histoire، تشافوها بحالهم بحالكم في les stories. حيت انا اصلا في حياتي ما كنحملش نبقى نشكي على شي واحد، يعني كاينين جوج ديال الناس اللي عارفين هاد l'histoire، كاينه ماما، كاينه صاحبتي، هادو هما الناس اللي عاشوها معايا بالحلو ديالها، بالمر ديالها، بكلشي ديالها. حتى شوية كان كيعطيني امل بلي غيعطيني فلوسي، كنا كنفرحوا كاملين، شوية عاوتاني ما عليناش. دابا انا علاش قريت كنقرا بحال هكا des commentaires وداكشي علاش زعما après 4 ans. المهم انا ما كنعرفش نعبر وما كنعرفش ملي كيكون هكا شي حاجة كتخصني خصني نهضر على les détails ديال les détails، ما كنبغيش، ما كنعرفش نعبر اصلا، حيت ما مولفاش كندخل في les détails، يعني كنهضر هكا en gros صافي. شي انا نقول لكم اللي طرا البارح، حيتاش كنقرا الناس كيقولوا لي علاش راه باب après 4 ans باقا ما نسيتيش هاد l'histoire، après 4 ans باقا كتسناي شي حاجة ولا عاد تعصبتي لهاد الدرجة هادي. عرفتوا ملي كتكونوا نسيتوا واحد l'histoire وتعايشتوا مع الوضع وداك الشيء اللي طيب راه كان باين في les stories ديالي وشحال من حاجة وحياتي، le style de vie ديالي وشحال من حاجه، انا بدلت حياتي 180 درجه، يعني ما بقيتش كاع كنفكر في داك الموضوع، صافي كملت في قلبي. ديما ماما كتقول لي بنتي خليفة على الله، والله حتى ربي الحمد لله خلفهم، وباقي ان شاء الله ربي يخلفهم لي، حتى انا قلبي زوين ومرضيه، فهمتوا؟ كنجري غير في الخير، ما كندير حتى شي حاجة اللي خايبه. ولكن عرفتوا ملي كيدوز الوقت وكيجيو ناس كيهضروا معاك وكيقولوا لك des détails، عرفتوا ملي كيدوز الوقت وكتعرفوا شي حوايج après سنين نتوما ما كنتوش عارفينهم، كتقولوا ويلي انا واش كنت حماره حتى للدرجة في داك le moment؟ واش دابا بصح ما هذيك اللقطة هي اللي ما قدرتش انا نتحكم في الاعصاب ديالي. وصراحة شفتو ما عنديش انا من نعاود، يعني انا بانت ليا بلي اقرب حل هو انني ندير story. بغيتكم كاملين تعرفوا l'histoire ديالي، بغيتكم كاملين تعرفوني باش كنحس، واخا ما غاديش تفهموني، ولكن غير بغيت نوصل زعما شي حاجة انا كنحس بها. ما بغيتش نبقى حياتي كلها وانا غير كنمثل في هاد les réseaux sociaux، بغيتكم شي نهار تعرفوا عليا شي حاجه، شكون هي رباب، مناش كدوز رباب، شي حاجة كدير رباب مثلا شي نهار. ما بغيتش شي ديما نكون فرحانة بتكاشطي كندور كندير الاشهارات، ما بغيتش، بغيت حيت انا عندي ناس كيبغيوني، يعني انا بغيتكم تسمعوا ليا وصافي، انا ما باغا والو. واش فهمتوني؟ زعما اشنو غنستافد مثلا من هاد les stories اللي درت؟ Normalement الا جينا نشوفوهم راه à part الناس اللي كيبغيوني واللي كيحبوني واللي كيتعاطفوا معايا مثلا، راه كاينين ناس واحد اخرين راه بغاو يضحكوا عليا ملي غيشوفوا دوك les stories، ولكن انا هذاك هو اقرب حل فرغت به هادشي. وكاين عاوتاني اللي اشوف انا هادشي كاع ما كيوصلني في les messages عندي انا، حيت انا الحمد لله اقسم بالله الا متبعيني ناس كيشبهوني، يعني ما كنحسش بهم بعادين عليا في ال caractère، كنحس بهم كيشبهوني. Donc كنلقى الناس كيقول لك كيفاش هادي 14 مليون زعما كتقول لك والو. انا ما قلتش هاد الهضره، لو كانت انا بالنسبة لي 14 مليون والو، انا ما غاديش نبقى نقول عطوني. ديالي. انا ما قلتش هاد الهضرة نهائيا. انا قلت لكم زعما راه غير 1000 درهم تمشي ليا ولا غير 20 درهم تمشي ليا، وتمشي ليا بهذيك الطريقة الوقحه، وتمشي ليا بهذيك الطريقة وداك النصبه بالعربيه، ويبقى بنادم يمانيبوليك ويقول لك لا ما عطاكش ديالك، ويبداو يوصلوك بزاف ديال الحاجات، وتبدا تعرف راسك باللي راه كنتي غنقولب، وباللي راه داك بنادم كان كنصب عليك، وباللي بزاف ديال الحاجات، وما عمرك ما غتشد شي درهم من هنا اللي قدام. راه c'est normal دير ديك la réaction ديالي، والحمد لله وربي يخلف. شكرا بزاف. انا ماشي انسانه فاشله، انا ماشي انسانه ما عنديش شخصيه. لو كان كنت بحال هكا ما غاديش نكون انسانه هزه بزاف ديال المسؤوليات فوق كتافي. والحمد لله انا هذا الموضوع ما عمرني ما هضرت عليه، حيت بالنسبة لي داك نقطة قوه، وكيشرفني انني نبان بنيته كيليميني بعض المرات، alors que انا ماشي بحال هكاك، ولكن كيفرحني كنقول والحمد لله زعما قدرت انني واخا هاد الصعاب يتس منهم وهاد المسؤوليات اللي عندي، وهاد بعض المرات كيخصني نكون مرجله في بزاف ديال les moments، ولكن الحمد لله انني باقا محافظة على الانوثة ديالي شويه، الحمد لله، فهمتوني. المهم بغيت نقول لكم زعما انا الحمد لله القوة ديال الشخصية ديالي، بزاف ديال les moments صعاب دزت منهم وداكشي، انا ما غاديش تغلبني هادي، وان شاء الله غادي ندوزها وهانتوما معايا، وان شاء الله حداكم غتشوفوا le changement. وهذاك الانسان كنقول ليه بصحة وراحه، وغناخذهم من عندك، عند ربي ما كيضيعناش. كاينه واحد الحاجة سميتها الكارما، وانا الا كنت كنكذب عليكم بغيت ربي يعطيني كسيده في l'autoroute هادي. انا ما عندي لاش نكذب. انا يمكن هذاك الحل اللي كان عندي انني ندير story ونغوت والناس يسمعوني. واخا انا دابا فقت كنشوف شي ناس كيضحكوا داكشي، ما نقدر نقول لكم انا ما تشفاوش، والله ما تشفاو حتى شي واحد، راه الدنيا هادي ما تشفاوش. وانا اقسم بالله العلي العظيم انا عارفه راسي دابا ما غادي ناخذ والو، ولكن وحق الله العظيم ان شاء الله نهار نموت، ما عرفناش حنايا شكون السابق باش نعرفوا، نقدر انا نموت غدا ولا بعدو ولا، المهم اللي سبق فينا انا ان شاء الله عند الله غادي ناخذ حاجتي. ما كاينش شي واحد غيدي شي واحد شي حاجة وربي ما غاديش يرجعها ليه باي طريقه كانت. لا ما خديناش حقنا انا تناخذو عند الله. هادشي اللي كاين. بزاف ديال الناس ضروني في حياتي وكلهم ان شاء الله غناخذ حقي منهم عند الله سبحانه وتعالى. تخيل البارح عيطت ليا واحد البنت صاحبتي، كانت صاحبتي بزاف صافي، و après هي كانت مشات الامارات وداكشي وما بقيناش كنهضروا بزاف، وهي تعيط ليا. تخيلوا قالت لي منصوب عليها في دار، منصوب عليها في دار. قالت لي تخيلي انا، قالت لي بعت داري. عرفتوا بعض المرات راه ماشي كنتماو، راه بعض المرات هذاك ديال الحماق، هذاك الشيء راه ديال التسطيعات. وراتني les preuves وكتوريني مسكينه، قالت لي شوفي شوفي، قالت لي شنو طرا. وبزاف ديال البنات عيطوا لي كيعاودوا لي شي حوايج، كنقول هو ماشي انا بوحدي، ولكن راه بعض المرات راه كتجينا هذيك العميه، راه بعض المرات راه راكم عارفين. واللي انا عاود نقول لكم هو ان الشمته خايبة بزاف، الشمته قاصحه، قسما بالله. كانوا des moments كيدوزو عليا، ماما مسكينه كنقول لها شكرا بزاف ما هاد la story، كنقول لها الله يخليك ليا، وكنقول لها الله شنو نقول لها، الله يعطيك اي حاجة زوينة في الحياة بسبب ديك الوقفة اللي كانت وقفت معايا في ديك les moments مسكينه. بعض المرات راه ماشي كنتعماو، بعض المرات راه تسطيه. انا طاري لي بزاف ديال الحاجات في حياتي، ولكن هادي زعما هي اخيب حاجة طرات لي في حياتي كامله. واقسم بالله العلي العظيم الا انا كنت كنحاول انني ننساها، كنت كنحاول le maximum انني ننساها وما نهضرش عليها. وما راه الدليل على هذا ان صحابي اللي كانوا معايا وما كانوش عارفين القصه، يلا كيعرفوها بحالهم بحالكم في les stories، ويلا كيعيطوا لي وكيستفسروا مني وكنشرح لهم l'histoire من الاول. ولكن باش كيبقى يعيط لك بنادم يسمك، وكيعيطوا لك ناس اخرين يبداو يعاودوا لك des trucs، وكتعرفي شي حقائق، راه عقلك كيبغي يحبس. هادشي اللي كاين. كنبغي نقول للبنات مساكن كاملين اللي طرات لهم شي حاجة بحالي déjà، الله يعوضكم والله يعوضني. وكنبغي نقول للناس اللي déjà انا خدامه معاهم وحبست معاهم هاد la période كلها، ما كنتش كنحس براسي مزيان، وانا ماشي من النوع اللي الناس اللي كنبقى نصور.